السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا مشاهدينا المحترمين اينما كنتم، اهلا وسهلا الى ملعب بالايدوس هنالك في فيغو. المدرب رافائيل بينيتيز مع سيلتا فيغو في استضافه كارلو أنشيلوتي في الجهه المقابله مع فريق ريال مدريد في افتتاح الجوله الثالثه من بطوله لا ليغا لهذا الموسم. الجوله الثالثه واحتفاليه خاصه بالنسبه لعشاق سيلتا فيغو في مدينه فيغو بالذكرى المئويه لتاسيس النادي في 23 من شهر أغسطس من سنة 1923. ضربة الانطلاق أعطيت من حكم المباراة إيزايرو دياس ديميرو الذي أعطى إشارة الانطلاق لعناصر نادي سيلتا فيغو بلباسهم المعتاد الأزرق السماوي على يسار الشاشة أمام ريال مدريد من دون الثنائي فالفيردي على الجهة اليمنى. زيد في السرعة فالفيردي التسديد والحارس خوان إيفا بالنسبة لريال مدريد. التسديد جول، التسديد وجول. هدف اول مباغت لسيلتا فيغو في الدقيقه الثالثه من انطلاقه المباراه. الحكم يحتسب الخطا بالنسبه للحارس كيبا. كره خطيره وتوزيع رائعه كره اوسكار مينغيزا مسجل الهدف. صارت الكره عند رودريغو فينيسيوس ضربة مرمى يقول حكم اللقاء لانه كان قريب من اللقاء. فينيسيوس جونيور رودريغو ما زالت الكره عند رودريغو، ما زال جونيور هيله منه فينيسيوس خطيره في القائمه الثاني بالراس كيبا خطأ آخر من ستراند يستند على قلب هجوم لارسن تسديدة من لارسن. مينغيسا باليسرى يرفع كرة في القائمة الثانية بعيدة لبامبا. فيغو رجعت لمينغيسا رائعة مرة ثانية وركنية ثالثة ريال مدريد. كرة من الجهة اليمنى أوسكار مينغيسا بعيدا من هنالك على الجهة اليسرى يصال عناصر نادي سيلتا خطيرة والدفاع إنغام العرضية من هنالك لخوسيلو فالفيردي والتسديده الارضيه على الجهه اليسرى غارسيا والتوزيع في القائمه الثانيه ممتازه والرصيد. كيف راح يكون حال الريال من دون فينيسيوس؟ الكره بعيده تماما هذه على خوسيلو. رودريغو لارسن وكيبا. شوفوا العوده 4-7 ثمان لاعبين تاع الريال. خطيره العرضيه بامبا كاد يفعلها وسيرفي كاد يمررها ومنغيسا كاد يسجلها. روديغير مرفوعه في القائمه الثانيه بعيده كثير. لا الان روديغير بيلينغهام وتسلل خوسيلو. لعبه رائعه كانت من بيلينغهام. خوسيلو في وضع التسلل اليمنى انطلق او رودريغو زيد في السرعه رودريغو كره اخرى ركنيه لصالح ضد الغاني رجعت للخلف لتشواميني. منه تشواميني يفضل الكره البعيده الهيله لخوسيلو. كره البعيده بحثا عن بيلينغهام ولكن التغطيه الدفاعيه الكره وصلت سهله. بامبا كاد يفجرها قنبله من هنالك على الجهه مع غارسيا يلحق عليه فالفيردي. بيلينغهام لرودريغو فالفيردي يلعبها مع كارفاخال وتغطيه دفاعيه رائعه من قبل ستارفيلد. يحاول نادي كارفاخال مع خوسيلو. تشواميني وكارفاخال. رودريغو رائعة رودريغو. خفة وسرعة ورشاقة سيلتا فيغو. بالبا وتوزيعاته هيلا ديلاتوري توزيعة من بامبا القائمة الثانية خطيرة الرأسية من هنالك من لارسن. رائعة كرة بامبا كرة ممتازة رودريغو. جود بيلينغهام وجول. جود بيلينغهام وكاد ياتي الجول الاول لصالح ريال مدريد. تنفذ الركنيه خطيره الهدف الاول جول
جودي بيلينغهام يفعلها ويسجل رابع أهداف هذا الموسم في 3 مباريات مع ريال مدريد. في الدقيقة 30 يفعلها الإنجليزي الصغير في الوقت والمكان المناسب بالراس من كرة مرتدة. يتمكن جودي بيلينغهام مسات الخطورة، بامبا سلام، بامبا عرض لارسن، بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم معانا في سلسله دروس تعلم ويندوز 10. ان شاء الله في الفيديو ده هنعرف ازاي نتعامل مع خلفيه سطح المكتب، وازاي ان احنا نظهر ايقونات زيس بي سي والنتورك والريسايكل بين لو مختفي عندك مش موجوده على سطح المكتب. تعالوا نبدا. اول حاجه ازاي اتعامل مع خلفيه سطح المكتب. عشان اغير خلفيه سطح المكتب بضغط كليك يمين في اي مكان فاضي على سطح المكتب. هنا هتظهر قائمة مختصرة بختار منها آخر أمر اللي هو بيرسونالايز. هيظهر مربع حوار قدامي أهو. من خلال مربع الحوار ده أقدر إن أنا أغير خلفية سطح مكتب. هنا من الاختيار باك جراوند أهو. من عند باك جراوند هنا في قائمة مسدلة، في اختيار بيكتشر وفي سوليد كولر وفي سلايد شو. بيكتشر لو أنا عايز سطح المكتب الخلفية بتاعته تكون صورة، أغير مثلا أخليها صورة الأسد ده، وتعالى أقفل كده بتلاقي فعلا خلفيه سطح المكتب اتغيرت. لو انا مش عاجباني الصور دي وعايز صور ليا من على الكمبيوتر مثلا او صور انا منزلها على الكمبيوتر، تضغط براوز. بيقول لك انت موجود فين الصور اللي على الكمبيوتر. طبعا صور الكمبيوتر مثلا انا حاططها هنا على الجي، واختار اي صوره انا عايزها وليكن الصوره دي، واقفل كده بقى تلاقي فعلا الصوره اللي انت اخترتها اتغيرت، بقت سطح خلفيه لسطح المكتب. في ايه تاني في التعامل مع الخلفيه؟ اضغط كليك يمين بيرسونالايز. ممكن بدل ما اختار بيكتشر، واحد ما بيحبش الصور مثلا مش عايز يحط صوره على سطح المكتب، ممكن يخليها سوليد كولر، يخليها لون. تقدر تختار اي لون مثلا وليكن اللون ده اهو او ده، تقفل كده اهو تلاقي فعلا خلفيه سطح المكتب بقت لون. طب تعالوا بقى ازاي اظهر الايقونات على سطح المكتب. هنا ايقونه الزيس بي سي او الريسايكل بين او النتورك، تضغط كليك يمين برضو في اي حته فاضيه، تختار اخر امر بيرسونالايز. هيظهر نفس المربع الحوار بس المره دي اختار سيمز اشكال. من سيمز هنا هتدور على ديسك توب ايكون سيتنجز، يا اما بتكون موجوده فوق هنا في الاعلى ما لقيتهاش انزل تحت هتلاقي ديسك توب ايكون سيتنجز، تضغط عليها هتعمل تشيك على الايقونات اللي انت عايزها تظهر. زيس بي سي مثلا ايقونه الكمبيوتر، مجلدات، نتورك، ريسايكل بين، كنترول بانل، براحتك. وعايز تغير شكل اي ايقونه بتقف عليها وتدوس هنا تشينج ايكون، او بتسيبها الايقونات بالاشكال بتاعتها اللي موجوده الافتراضيه. بعد كده تضغط اوكي. هتلاحظ على طول ان ايقونه فعلا زيس بي سي ظهرت اهي، وادي المجلدات وادي النتورك وادي الريسايكل بين وادي الكنترول بانل. كده اتعاملنا في الفيديو ده مع خلفيه سطح المكتب، وازاي ان انا اظهر الايقونات زيس بي سي والنتورك والريسايكل بين والكنترول بانل على سطح المكتب.